صباحكم الله بالخير، شلونكم؟ شو اخباركم؟ بس الشمس طبعا ما شيء. شو الاخبار؟ اليوم ان شاء الله راح نبلش في سبرينجات ان شاء الله. KW لازم نطلع معاون اول. هذا راح نبدله احنا سبرينجات، نطلع معاون برا، بعدين نركب سبرينجات مال الاس تي باي كي دبليو. طبعا هني اساس من في الفرغ اللي هني، هذا اللي ماسك المعاون من فوق، يبطل من فوق يبطل من تحت. طيب ثبته هني ويبطل من فوق. طبعا يجيب سفايف نفس الشيء مني. وهذا اللي هو الاس تي باي كذا. طبعا تقولون نفس الهايت، بس هني التنشن غير عن هذا، لما يصير كومبرست حقه هذا ينزل اكثر من هذا. نشوف لما ركبناه almost. طبعا ما طلع المعاون، هاي طريقة ثانية. نحط المعاون راكب على السيارة، نركب فيه السبرينج، ما يحتاج يعني نبطل المعاون هذا. طبعا باقي الشغلات هذول هذا عندي. المعاون خلفي لازم نبطل الشيال نفصله على اساس انه نقدر نشيل المعاون لو اللي ورا. خلصنا، بس باقي تحكيه الحين، بس نوريكم. ما شاء الله تبارك الله.
قدام نزل وايد، من ورا للحين شوي مرتفع، لكن من قدام على ابسط شيء قاعد تحك معاي. خمس الاكبر ماكو يعرف من التراب اللوية. نضبطها بعد العيارات وهذا ونوريكم اياها وهي جاهزه. شايف الشويخ العزيزه يعني يضبط الميزان والسحكيه حق السياره. طبعا بعد ما ركبتهم صار السكان عندي عوي لف يمين شوي، يعني نشوف التو ان واوت السوالف هذه نضبط السياره يعني 100%. حاليا في اوتو 1 يعني 2.5. قبل كان 4 أصابع يدشون داخل بس حق اللي ورا، اللي قدام كان يدشون 3 أصابع، الحين صبعين ما يدشون. قدام وايد نزل أكثر من ورا، الظاهر أساس إن أساس اسمه إكزوز ما إكزوز سوالف هذه. تشيك لازم يحرك السيارة قدام ورا. طبعا طلع عندي توير اللي ورا داشين لداخل كذي يعني، وبعدين كذي هذا يسار واليمين كذي ولفين شوي كذي الترتيب. قدام السكان يعوى يمين فلازم نعدل سيوله ما طلعنا ونبلش.